كثير اشياء بين الصبح والظهر بتنباع، في شيء وقت اللي بيجي العصر ما بقى بينباع، شو هو؟ الخضرة. لا انه شيء بينخال مثلا ولا لا بينباع بيع. صعبة. ما عندي فكرة ولا. بدك تسأل علي، علي بيعرف هيك شغلات مني. ما بدك تسلم علينا يا اسعد؟ يا ريت، بس ما فيها مسؤولية. لا ما تضحكنا ولا عم نطرشها. الوقت تساعدني. شو؟ بتنباع، بدك تهات لي اياها. هلا كل الاشياء بتنباع بين الصبح والظهر، في شيء من بعد العصر ما بقى بينباع، شو هو؟ ما بعرف. صباح الخير مثلا، السلام الصباحي ممكن الصبح، انه بعد الظهر ما في شيء. هيك فاجأتنا، ما بعرف. بعد ما بتبات ما حدا بيشتريها بعد الظهر. لا تمطى لا تمطى، ما بدها شيء والله ما بدها شيء، عيد لشوف يلا. من بعد العصر ما عاد ينباع. ما عندي فكرة. شو؟ خلص شوي اعطيني جواب اقول لك اياه، ما تصور على هاد شباب. في شيء من بعد العصر ما بقى بينباع، شو هو؟ عيد لي عيد لي لأفهم عليك. علي علي اشطر من هيك. بعد العصر. بعد العصر؟ ايه مطة يا استاذ. يا اخي مطة، خلص اللي ما عجبه المسلسل لا يتفرج عليه. ما بعرف، يمكن صباح الخير مثل ما حكت زميلتي. شيء من بعد العصر ما بقى بينباع، ما بعرف، ما عندي فكرة. bonjour. ما انا استعنت فيك طلعتي ما بتعرف شيء. مو لغوية هي. زميل شو رأيك؟ هاي الممثلة أحلى مني. أعوذ بالله، ما في أحلى منك بالعالم. فينا نستعين بإجابة الضيف؟ الخبز. عيد عيد عيدة عيدة، شو هالحكي؟ ما بعرف. وبعد الظهر شو قلت لي؟ في عذاب. نعم عيون العمى العمى. الإخلاص، الوفاء، المحبة، كله ما بينباع. ما عندي جواب. ما اجى شيء على ذهني. عجبت. شي بينباع، ضمير. الفول. والله ما بعرف. الكرامة، الراحة، الصداقة، يعني الأخوة، هيك مواضيع. أسعى روح بدولي، ما عاد بدي مثل يا أخي، ما عاد بدي مثل. ليش لا موافق عليه؟ ما نفكر نفكر فكر، أنا شاطر ما إلي جواب يعني. شي بعد العصر؟ تفكير. ماني مركزة. فيك تساعدني شوي؟ ما عندي فكرة أبدا. أنقذينا ما ساعدينا. الموت. هلا كثير من الاشياء بتنباع بين الصبح والظهر، الا شيء واحد من بعد العصر ما بقى بينباع، شو هو؟ العمى. عجزت. بتقول لهم هي الجملة تبع الشعب لكم بالمرصاد وهن بيتكفلوا بالباقي. ماشي. أكيد البرتقال والقضايا هاي. برافو. الليمون. بعد العصر انه تعصره الليمون. الليمون. ايه ايه لقيتها لقيتها الليمون. سلبناها عليكم. حطيت الليمون بالاول وانت بعدين ما رضيت فيه، فحاولت افكر اشوف شيء ثاني، يعني ما زبطت معي. سلبناها عليكم. سلبناها عليكم. وسلبناها عليكم. سلبناها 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 عليكم.